ابخي تو كي نطلعوا نحفلوا كاع رايحين ليها يعني. دونك عيشي واش كل يوم عيشي، كل ما تنوضي صباح قولي اليوم او يوبي اليوم انا جي دوني ان كود بوان الكونسير، يعني حنعيش نهار مع ولادي ولا مع ماماغي ولا وحدي نقرا ولا على لافاك، خذوا ربي يعمل فيها تاويل. Avant tout, je suis une maman d'une fille de 10 ans. J'étais chef d'entreprise. كنت ce qu'on appelle OPS manager en management stratégique et opérationnel. Mais j'étais une femme très active. هذوك اللي يخرجوا على 6 الصباح ويدخلوا حتى 12 تاع الليل. هذه هي حياتي. Et peut-être que هذاك le stress aussi زاد لي في je ne sais pas parce qu'avec le cancer reste une maladie jusqu'à l'instant malgré on a fait 2022 reste une maladie presque 2022 reste une maladie اللي شويه مازال ما فهمناش شنو هي الحاجات اللي اكزاكتومون تدي لهذا المرض. انا الكونسير اللي عندي لازم يكون كبير يلحق اون سيغتان تاي باش نحس به. حسيت به suite à une grossesse. Je suis tombée enceinte et après la grossesse j'ai fait une fausse couche. شغل حسيت باللي لو سان droit normal يعني عاود رجع لي دون مانيير نورمال. et par contre le sein gauche قعدت عندي اون ماس يابسه يعني كون لا توش نحسو سي كوم سي نحسو شغل حجره ساشغل كو من قبل كل عامين نروح ندير لي تشيك اب تاعي نورمال. كل عامين ندير تشيك اب عند الميدسان يدير لي لا ماموغرافي يدير لي ليكوغرافي مامير اكسيتيرا اي سا نو سو فوايي با دو تو. لا سول شوز اللي كنت نحس وليت عييت بون حياتي كامله نخدم ما كاش عندي مشكل مي مع في لافان هذيك لا بيريود لي 3 4 موا الاخرانيين وليت نقول بالك كنت ندير لا فوس كوش مع عندي بوتخو دو ريسبونسابيلتي في الخدمه وهذه بالك هذيك هي الحاجه اللي لحقتني باش نحس لهذاك الوجع. ما فهمت كونت من بعد كي هضرت مع الميدسان قالت لي نو هذاك العيا سيتي عيا تاع ان كونسير اللي فريمون الحق الانستاد اللي ما كاش لا رجعه يعني لازم يفالي تروحي للطبيب ما كاش كيفاش. انا الميدسان تاعي اللي تي تري دوس افيك موا اكسيتيرا بصح درك افيك لو ريكول اي تو جو مو دي كو نورمالمون كاين لازم يكون معاها بسيكولوج كاين لازم يكون معها يدخل اون بيرسون دو لا فامي باسكو بوركوا علاش نخبوا على لا فامي تاعنا وما نقول لهمش بلي عندنا كونسير عندنا كونسير. جوست لو تروك اللي il m'avait un peu choqué c'est que قالت لي شافت فيها هكا قالت لي على بالك سي ا انلفي هكذا سي ا انلفي جو دي c'est-à-dire enlever نحو لا ماس ولا كيفاش قالت لي نو on enlève le tout. Et هذه حاجة c'est pas facile surtout pour une femme mais bon توجعت ماشي ما توجعتش مي جو مسوي دي شغل كي خرجت من عندها قعدت في الدروج تاع سي بي ام سي جو مسوي دي مي ان فان كونت سي جوست ان اورغان يعني كي تجي تشوف ينحوا لي يدي ولا ينحوا لي انسان وما نقدر ندير بروتيز يدي لو كان ندير بروتيز تاع مسكينه تبان سا سفوا سي لا بروتيز elle est encore plus visible. C'est vrai que par la suite بدا يبان المرض في وجهنا اكسيتيرا مي في الدراع ولا في الاخر سي بلو ديفيسيل كان اورغان on va dire féminin même si par la suite قلت لك يبانوا حفايس واحد اخرين اللي يدخلوا en considération. Mon mari c'est simple كي خرجت من كونسلطاسيون درت له هكذا هذا واش درت له هكذا شدي من يدي جو مابيل تري بيان شدي من يدي ما دي اي الوغ سي لو فو ندخلوا في الحيط قلت له tu sais c'est pas une ماشي حاجه سهله قال لي ما سي تو ريفليشي سي بنتي سيتي ان كا ان بو ترو سبيسيال. سمعت ما مير تهضر مع خالتي اللي كانت مريضه ديجا بالكونسير وعرفت باللي جافي ان كونسير اوسي اي بنتي خرجه لي يماها كيوريوس كيما يماها تروح تحكم بالتليفون جوجل qu'est-ce qu'un cancer qu'est-ce qu'un cancer du sang est-ce qu'on peut mourir d'un cancer du sang
quel est le traitement du cancer du sein. جابتهم لي كامل. عيط لراجلي قلت له بون فوالا غدوه ندير لا شيميوثيرابي، قال لي اوكي مرحبا مرحبا، رونديفو 7 تاع الصباح، رحنا سنينا كي حنا كي الناس، جاز وقتنا درت ما شيميوثيرابي. ابخي الاخر جست للطبيبه تاعي باسكو سي اوتوماتيك جوزي شي الميدسان اكسيتيرا، قلت لها دكتور مهني كو جو ريميرسي انفينيمون، جو دي دكتور شعري وقتاش بدا يضيح؟ قالت لي العشيه غدوه غير غدوه. قالت لي باسكو لو بروتوكول تاعك il est très agressif دونك ماشي كيما كاين الناس حتى يضربوا 3 شهور ولا كل واحد على حسب البروتوكول تاعو. قالت لي انا واش نقول لك نعطيك ان كونساي دو ميدسان قصيه. قالت لي كي نقول لكم قصوه ماشي وقتي ما تلقاوش قرايه ناقصه ولا، قالت لي باسكو كي بدا يتنحى يوجع صافي مال. اي سورتو كونت اون فام عندها دي شوفو لون وترقد وتنوض تصيب شعرها كاع في هذيك المخده، سي ان شوك جيب لي ربي، سي ان شوك اكثر من لو كانت نحيه انتيا. حيت راجلي قلت له شوف راجلي ندير واحد الديل، قال لي شنو هو؟ قلت له شوف نروحو نشرو طوندوز ونديرو بولاء. قال لي يا شيش حكمني عطاني هكذا الاولى الدوزيام، حكمنا قبل اون بوتيت ماش قصيناها حطيناها دون اون بوتيت بواط بوغ ايمورتاليزي سا، اون ا مي لا دات، درنا بولاء، زدت بولاء، انا ندير بولاء. il m'appelle فاروق، وليد فاروق et leurs amis دايرين ماسنجر يديروا بولاء en même temps. من بعد كي حبت باسكو كي حبت الدوزيام ايطاج شي مي بو بارون، نلقى مي ديجا مي دو بو فخير داروا بولاء، راحوا عند الحفاف وداروا بولاء. ومن بعد انا جيت ترو فاتيغي بصح خرجوني للحومه هبطوني، لقيت صحاب راجلي دايرين دي بولاء تاني. اي لو فات دو تروفي 18 واحد دار بولاء، يعني هما سي دي سام كي تجي تشوفي يشعروا ينوضلوا ينا اوكان سوسي، مي هذاك لو جيست ما دوني دو لا فورس. Et je me suis dit, mais allez, j'ai un cancer, نحالي un sein, une autre partie d'un sein, بالك حينحالي quelques années de ma vie, etc. Mais درت حاجة في هذا الكونسير، درتها أنا بيدي، أنا نحيت شعري، ما خليتش لوكازيون لهاد جو سي با سي اون ريفونش ولا كل واحد كيفاش يقراها، مي أنا بور موا سيتي اون ريفونش كونتر لا مالادي. انا درتها، انا نحيت شعري، ما خليتلكش لوكازيون باش تنحي لي ما فيمينيتي، نحيتها لي دون مانيير مي دون اوتر مانيير انا نحيتها فوالا. il faudrait que toutes ces هادو لي هاد العقليه اللي عندنا احنا اوتون كالجيريان تاع اللي نضلو نجوجو في بعضنا بو امبورط دون نيمبورط كال مالادي ولا سيتوياسيون، لازم تتبدل. باش تتبدل il faudrait qu'on en parle. Et surtout les familles, soutenez, que ce soit vos femmes, vos sœurs, vos filles. Soutenez la femme parce qu'elle en a besoin. Parce qu'on a beau être forte, on a beau être des dames de fer, des guerrières, mais on a besoin d'hommes dans sa vie, surtout les frères, le mari, le papa. Soutenez-nous, on en a vraiment besoin de vous. Voilà. Désolée.